نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية تحت إشراف أكاديمية الجوهري. درسنا اليوم أدوات الاستفهام. أدوات كلمة يعني جمع ومفردها أداة بمعنى وسائل وأدوات الاستفهام يعني وسائل الاستفهام، يعني الوسائل الأشياء والكلمات يعني التي يعني نستعملها للسؤال استفهام. وهذه يعني استفهم يستفهم استفهام، يعني استفهم الأمر يعني حينما تريد أن تطلب أحدا أن يخبرك عن شيء فأنت تسأله بالاستفهام. وهذه أدوات يعني وسائل الاستفهام، يعني وسائل السؤال: هل، ما، متى، كيف، من، ماذا، لماذا، أين، كم، أي. يعني بهذه الوسائل وبهذه الكلمات وبهذه الحروف نحن نسأله، يعني نسأل أحدا. حينما نريد أن نسأل أحدا فنأتي بهذه الكلمات، ثم بعد ذلك يعني ما نريد أن نسأل. مثلا طيب الآن نبين تفاصيل هذه الأدوات. هل أنت مريض؟ هل أنت مريض؟ أنت مريض هذه كلمة. حينما تريد أن تغير هذه الكلمة وهذه الجملة إلى السؤال فتلحق في بدايتها هل، يعني هل أنت مريض؟ هل أنت مريض؟ أم أأنت مريض؟ وللمؤنث هل أنت مريضة؟ نعم أنا مريض. نعم أنا مريض، أي أنا مريض. أم لا لست مريضا، يعني أنا لست مريضا، أنا صحيح الحمد لله، أنا معافى ولست مريضا. وكذلك الجملة الثانية: أهذا الكتاب لك؟ أهذا الكتاب لك؟ هناك كلمة هذا الكتاب لك. حينما تريد أن تغير هذه الجملة إلى السؤال يعني فتلحق في بدايتها أهذا الكتاب لك؟ کیا یہ آپ کی کتاب ہے؟ أهذا الكتاب لك؟ نعم لي. نعم هذا الكتاب لي. أم تقول ليس لي، هذا الكتاب ليس لي بل هو لك، بل هو لك. ثم بعد أسندي أنت؟ يعني أنت سندي، سند يعني منسوب إلى القوم. أنت بشتوي، أنت يعني عربي، أنت فارسي، مفهوم؟ أنت تركي. أسندي أنت؟ هذا يسأل يعني هل أنت سندي؟ لا لست سنديا. أم نعم أنا سندي. متى تغادر المدرسة؟ غادر يغادر مغادرة بمعنى ترك، يعني متى تترك المدرسة؟ متى تترك المدرسة. وكذلك رجل غادر، يقال الرجل الذي يخدع ويخين، يعني يقال يعني غادر، خادع، خائن، غشاش، مفهوم؟ متى تغادر المدرسة. وللمؤنث متى تغادرين المدرسة. هناك كلمة متى معناها يعني في أي وقت تغادر المدرسة. هذا يقول سأغادرها بعد غد إن شاء الله، يعني أنا أغادر المدرسة، يعني سأترك المدرسة بعد غد. يعني اليوم، الغد يقال لليوم الآتي، وبعد غد يعني اليوم الآتي بعد غد، يعني يقال في الأردية پرسوں، کل، غد، پرسوں، بعد غد. طيب متى وصلت إلى كراتشي؟ متى وصلت إلى كراتشي؟ وصل يصل بمعنى بلغ يبلغ. متى بلغت إلى كراتشي؟ متى وصلت إلى كراتشي؟ يعني في أي وقت وصلت إلى كراتشي. وصلت أمس، الأمس يقال اليوم الماضي، کل، گزشتہ کل. وصلت أمس الأول، وصلت أمس الأول. لمن هذا الكتاب؟ لأخي أنس. يعني هذا الكتاب لمن؟ حينما تريد أن تسأل شيئا يعني لمن هذا، يعني ملكية هذا الكتاب لمن؟ هذا الكتاب یہ کس کی کتاب ہے؟ لمن هذا الكتاب، لمن هذه الساعة، لمن هذا القلم، لمن هذا يعني جوال.
لأخي أنس، يعني هذا الكتاب لأخي أنس. بكم اشتريت هذا القلم، يعني في كم قيمة، يعني في كم ثمن اشتريت هذا الكتاب، بكم. حينما تريد أن تسأل يعني أسعار وقيمة، يعني بكم فتسأل بكم اشتريت هذا القلم للمؤنث، کتنے کا. اشتريته ب10 روبيات، يعني اشتريته يعني اشتريت القلم ب10، هناك بعوض، يعني بعوض 10 روبيات. أين وضعت مفتاحي؟ مفتاح جمع مفاتيح، يعني مفتاح القفلة، مفتاح السرور، وكذلك لوحة المفاتيح. أين وضعت مفتاحي؟ میری چابی کہاں رکھی آپ نے؟ وضعته في جيبي، وضعته يعني وضعت مفتاحك في جيبي. أتعرف اسم هذا الطالب؟ يعني هل أنت تعرف اسم هذا الطالب؟ نعم اسمه يوسف. كيف ترجع إلى بيتك؟ كيف ترجع إلى بيتك؟ أرجع مشيا على الأقدام، يعني رجع يرجع رجوع، يعني كيف يعني تعود إلى بيتك، وكيف ترجعين إلى بيتك. أرجع مشيا يعني مشيا يعني ماشيا چل کر، أو أرجع بالحافلة الشعبية. الحافلة بس، الشعبية لوكل بس، جو عوامی بس کے لیے. الحافلة التي تذهب يعني في المدينة من ناحية إلى ناحية، هناك يقال في الأردية لوكل بس. من يصاحبك في المجيء، صاحب يصاحب مصاحبة يعني رافقة. من يرافقك ومن يعاشرك في المجيء، آنے میں آپ کے ساتھ کون ہوتا ہے؟ من يصاحبك في المجيء للمؤنث، عادة يصاحبني صديقي، تصاحبني صديقتي، يصاحبني والدي، یعنی عام طور پر میرے ساتھ میرے دوست ہوتے ہیں. هل لك أن تخدمني، یعنی هل يمكن لك أن تخدمني، هل یعنی من الممکن ان تخدمنی، کیا آپ میری خدمت کر سکتے ہیں. بكل رحابة صدر، مکمل خوشی کے ساتھ. بكل وسعة صدر. ألك أن تصاحبني إلى السوق، یعنی هل يمكن لك أن ترافقني، یعنی أن تذهب معي إلى السوق، یعنی أنا ذاهب إلى السوق وأريد أن تكون صاحبي، أن ترافقني إلى السوق. أعتذر لأنني متعب الذي يتعب، تعب يتعب. الآن أنا تعبان جدا. هل يمكنك أن تصارحني، يعني هل تستطيع أن تبين لي بكل صراحة، بكل صراحة. تصارح يعني تظهر، يعني تكشف. هل يمكنك أن تصارحني؟ نعم سأكلمك بكل صراحة. سأكلمك یعنی کہ آپ مجھے مکمل وضاحت کے ساتھ بتا سکتے ہیں. هل يمكنك أن تصارحينني؟ نعم سأكلمك بكل صراحة. وكذلك أيسعني أن أجاورك، يعني هل يمكنني يعني أن أكون بجوارك، أن ألاصقك، أن أجلس. الجيران يعني هناك يكون بيته مع بيتك، وكذلك موقع جلوسه، يعني هناك مثلا الذي يجلس ويسكن يعني بملاصقتك، يعني بجوارك، يقال له باتصالك. أيسعني أن أجاورك، کیا میں آپ کی پڑوس میں آ سکتا ہوں. على الرحب والسعة، يعني مکمل خوشی کے ساتھ. هل يمكنني أن أرافقك إلى المقصف، يعني هل يمكنني أن أرافق، رافق صار رفيقا، يعني هل يمكنني أن أكون رفيقك إلى المقصف. مقصف المدرسة، مدرسے کی کنٹین، مقصف المدرسة. لما لا يا أخي، لما لا يا أخي. ألك أن تسمعني الدرس، هذا من الإسماع، يعني سنانا. هل يمكن لك أن تسمعني الدرس، آپ مجھے سبق سنا سکتے ہیں. لا لأنني لم أتقنه، يعني لم أتقنه يعني ما حفظت حفظا كاملا. كيف تجدك الآن، يعني كيف تجد نفسك الآن في العربية، يعني في الإنجليزية، يعني في هذه المدينة وفي هذه الجامعة. أجدني قد تحسنت كثيرا. تحسنت يعني صرت حسنا، طيبا، معافا. ابھی میں بہت اچھا پاتا ہوں اپنے آپ کو. من دق الباب، دق يدق دقا، يعني من ضرب الباب، من بالباب